مرحبا بكم من جديد في قناتكم ماجين بروغراميو. معكم ايوب العزوزي في التتمه ديال فورماسيون اس يو اس سيرفر. في هاد الفيديو هذا غادي نتعرفوا على لايك كتستعمل باش نديرو لا ريشيرش في وسط ان انصامبل دو كاركتير. باغ اكزومبل عندي هنايا لو برينون ايوب، كيفاش ندير لا ريشيرش ديال واحد لا كاركتير باغ اكزومبل وسط لو برينون ديالي ايوب. هذه هي لا سانتاكس، كنقولو سيليكت وكنعطيو لو نون ديال لو كولون باغ اكزومبل فروم، وكنعطيو لو نون ديال لا طابل وير، وكنعطيو لو نون ديال لو كولون اللي بغينا نطبقو عليه لوبيراتور ديالنا لايك، وكنعطيو لو موديل ديالنا هما هادو. ملي كنديرو لايك يا اما كنديرو بورسون، هادي كنديرو هذا مما يعني انه هذيك الكلمه باغ اكزومبل le prénom par exemple qui se termine par A، يعني الاسم كينتهي بحرف A. هنايا إلا سبقنا الحرف A هو الأول، هذا درنا بورسون، هذا مما يعني أنه الاسم راه كيبدا بحرف A. أما إلا درنا الحرف A ما بين جوج ديال لي بورسون، هذا كيعني أنه ديك الاسم كيتضمن هذاك لو كاركتير A. اما الا درنا بحال ما هكا باغ اكزومبل كتشوفوا هنا دو كاركتير اللي حنا محددينهم وكنديروا بورسون، ومن بعد كنديروا واحد دو كاركتير اللي حنا كنحددوهم. هذا كيعني انه هذاك الاسم باغ اكزومبل كيبدا بي ا وكيسالي باغ اكزومبل با او ان، وما سوقناش لي كاركتير اللي كيكونوا هنا. باغ اكزومبل كنقول لي سير جيب لي زوتيليزاتور كاملين اللي الاسامي ديالهم كيبداو ب بي ا وكيساليو ب او ان. ان شاء الله غادي نشوفوا لي زيكزامبل على كل موديل في هادو باش نزيدو نفهموهم ان شاء الله. ناخذ الموديل الاول، نقول له سيليكت ايطوال فروم utilisateur وير، وكنعطيو لو نون ديال الكولون اللي بغينا نطبقو ليه لايك وير برينون. قلنا كي سو تيرمين با ا، نديرو بحال ما هكا ونديرو بورسون باغ اكزومبل بي، نجيب ليا الاسماء كاملين اللي كيساليو ببي. نديرو اكزيكيوت. فوالا نسيت لايك، فوالا قلت لي سير جيب لي لي زوتيليزاتور كاملين اللي الاسامي ديالهم كيساليو ببي. نديرو اكزيكيوت. فوالا مشى جاب لي لي برينون اللي كيساليو ببي. نشوفو دابا لي زوتيليزاتور اللي كيبداو الاسامي ديالهم بحرف ا باغ اكزومبل، ولا نخليو بي باش نشوفو واش شكون هما. قلنا لي جبنا لي زوتيليزاتور اللي الاسامي ديالهم اللي كيبداو ليا بحرف بي. لا نسيت، اسمحوا لي، اللي كيبداو بحرف بي. فوالا ما عندي حتى شي يوتيليزاتور كيبدا بحرف بي. الا افيشينا لي زوتيليزاتور كاملين كنشوفوا انه هنا كيبدا ب ا، هنا كيبدا ب ك، هنا كيبدا ب ام، هنا كيبدا ب ا، هنا كيبدا ب اي. الا قلنا ليه سير جيب لي ان يوتيليزاتور اللي كيبدا ديالو باغ اكزومبل بحرف اي، نديرو اكزيكيوت. فوالا مشى جاب ليا ايميل. نديرو هنا انه هذاك لو برينون كي كونتيان على الاقل فيه هذاك الحرف ا باغ اكزومبل. نديرو ا ونعاودو نديرو بورسون. نديرو اكزيكيوت لهاد الكويري هادي، يعني قلنا لي جبنا لي زوتيليزاتور كاملين اللي على الاقل فيهم حرف ا، يعني ما سوقناش في لا بوزيسيون ديال داك الحرف، واش يكون في الاول او الاخر او الوسط او هو الثاني او هو الثالث. ماشي بحال هنا حددنا لي انه يكون كيسالي باغ اكزومبل بي، وهنا حددنا لي انه يكون كيبدا بأ. هنا قلنا ليه يكون فيه على الاقل حرف ا، سواء في الاول او الاخر او الوسط او هو الثاني او هو قبل الاخير. ما سوقناش. نديرو اكزيكيوت. فوالا كتشوفوا هنا ايوب كيبدا بحرف ا، هنا كريم في حرف ا هو الثاني،
هنا أيوب عاوتاني هنا حرف أ هو الأول، ولا شفنا هنا إيمان عندنا حرف أ هو الثالث، إذا جا في الوسط. بقى ليا المثال الأخير أنني كنحدد ليه باش كيبدا هداك الحرف، وباش باغ اكزومبل هداك الاسم باش كيبدا وباش كيسالي. نديرو select étoile from utilisateur where prénom like، ونقولو باغ اكزومبل عندي لو برينون كيبدا بكا او كيسالي باغ اكزومبل بام. نديرو اكزيكيوت لهاد الكويري هادي، فوالا مشى جاب ليا لي زوتيليزاتور اللي سميتهم كتبدا بكا وكتسالي بام. بهذا كيكون هاد الفيديو هذا سهله. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم الشيء جديد، وديروا جيم لباج فيسبوك اللي غتلقاو اللين ديالها في الديسكريبسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.